شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ اليوم عندنا Clash Royale ونزل التحديث الجديد مثل ما قال جدو شايب. اليوم 3/5، 4/5 قصدي. هسه خلينا نشوف شكو ماكو جديد. مثل جاي تشوفون بيها TV Royale، تقدر تشوف، لازم يشد حيلك اما تطلع بهنا بال TV Royale، وغير رسائل هاي مالتها. اذا تيجي من تو صديقك من هنا معركة ودية تقدر تشوفها من هنا. وبدلوا هاي مال هجمات، بيها فشي حلو، هسه اشوفكم اياه. مثلا هذا صديقي، لا مو هذا، هذا شو اسوي؟ ادوس على هاي، سموها جيش هيكل عظمي مفجر وغيلان. شوف هسه شي يطلع، هسه نفس الشي. شوفوا هسه، شوفوا نفس الشي. هسه شوف هذا الجديد بعد 21 ساعة 9 دقائق، بطاقات جديدة. ماشي، خلنا نهجم لنا شوية هجمات. يلا يا شباب، خلنا نبدأ الهجمة. هسه معسكر مضيف مدرب كلمونت، خلنا نفوز على المدرب كلمونت. هسه أول شي نذب له غيلان، وغيلان الرماح، وذبالي وزر ساحر. هسه خلنا نذب له archer، غيلان، هسه بس شباب خسر 5، نذب له كوخ الغول. بس خسر شباب، ذبينا كوخ الغول وغيلان الرماح والغيلان. هسه نذب له، هسه شباب بس خسر 10، شباب خسر 10 وذب له. شباب صارت 10، هسه نذب لهم، نذب له 10، كوخ الغول والغيلان. لا شباب، نذب له غيلان ومفجر. فزت عليه شباب تاج واحد. شباب تصير 10 ورجله. شباب ذبالي هو الساحر، وانا ذبت له غيلان مفجر، جيش هيكل عظمي، كائنات منية، وغيلان الرماح ذبيت له، وغيلان وكوخ الغول. شباب هو راح افوز عليه تاج. خلنا نذب له قبل لا يطلع ثاني. لا حرامات، فازوا عليه تاج، حرامات. هسه نذب له غيلان، غيلان الرماح، عفوا كانت من شباب. تعالوا راح يعطونا وقت اضافي. هسه شباب فزت علي على، واخيرا فزنا على المدرب كلمونت. هسه هجمة ثانية. هسه شباب نطلع البيكة. شباب، اكو في شي جديد، هو كلب اللحم. هسه شباب اطلع لكم اياه. هذا كلب اللحم، بطاقة اسطورية مستوى 1 ب7 اكسير. هاي جابوها من Clash of Clans، كلب اللحم. وشباب، هاي ارواح النار، هسه اراويكم اياها. هاي شباب، وانا هسه اطلع لكم اياها بالساحة الثانية. هسه شباب تطلع مثل ما تشوفون شباب. هذا اسمه عامل الملجأ، بطاقة اسطورية مستوى 1. وهاي الأميرة اسمها أسطورية. وهذا حارس، بطاقة ممتازة مستوى 4. وبعد اكو هواي بطاقات. أرواح النار هسه اطلع لكم اياها شباب. هاي مثل ما تشوفوا، هاي أرواح النار. وهاي يوحي. وهذا كلب اللحم. هسه شباب بقى بطاقة اسمها الفرن، فرن اسمها. هاي اسمها يوحي شباب. اكو بطاقة اسمها فرن. هسه شباب اطلع لكم اياها، بطاقة اسمها الفرن. هاي شباب مثل ما تشوفون، فرن مستوى 1. وهذا شباب ساحر الثلج مستوى 1، بطاقة أسطورية. هسه شباب نبدي جيوش ونهجم. شباب هسه نطلع البيكا، نخليه بدال كائنات المياه، ونطلع هيكل عظم عملاق نخليه بدال archer، ونطلع كوخ البربري نخليه بدال غيلان، ونطلع تعويذ الغضب بدال مفجر، ونطلع تعويذ التجميد بدال جيش هيكل عظمي. وهسه شباب شو نطلع بعد؟ راكب بالون. شباب شوفوا الدم مال بالون بالهجمة، الروح مالته زيدوها، نخليها بدال وين. هسه شباب اشوفكم وياه الروح مال بالون. هسه شباب بس خصش 10 شباب واذبله، اذبله. هسه شباب هسه صارت. هسه شباب نذبله كوخ الغول ونذبله بالون، تعويض الغضب نذبله. مثل ما تشوفون شباب، شوفوا دمه، الروح مالته زيدوها، وتعويض التجميد زغراء. هاي مثل ما تشوفون شباب، شوفوا شباب. هسه نذبله شباب، نذبله بس خلاص 10 شباب ونذبله. هسه شباب نذبله هيكل عظمي عملاق. لا حرامات شباب فازوا عليه. هسه نذبله كوخ الغول، نجهز نذبله برميل الغول. هاي مثل ما تشوفون شباب، ذبت له برميل الغول. نذبله هسه، نذبله شباب خسر 10 ونذبله. هسه شباب نذبله كوخ البربري بتعويض، لا لا نذبله البالون لورد بيكل، بيكل بيكل أحسن لنا. هسه شباب خصير 10 وذبه. شباب ذبينا هذا البيكا والبالون ونذب له تعويذ التجميد. شوفوا شباب تعويذ التجميد غيروه، تعويذ الغضب. شوفوا شباب هذا الازرق غيروه. واخيرا شباب فزنا على المدرب كلمونت. لا تنسون يا شباب الاشتراك بالقناة واللايك، ومع السلامة.